بسم الله الرحمن الرحيم. Today we will learn Surah Al-Adiyat. I will say and I will take pauses. You say after me. والعاديات ضبحا والعاديات ضبحا فالموريات قدحا. Now together. فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا. Now join. فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا. Now join. فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. Now join. فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد. Now join. وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا
بعثر ما في القبور أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. Now join. وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. Now listen to me the whole surah. Now listen to me the whole surah. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. صدق الله العظيم.